بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وأبدى وألبسه خلعة الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه أخجل قمرا وفرقدا ألا هو الذي توسل به آدم عليه السلام وافتخر بكونه والدا واستغاث به نوح عليه السلام فنجا من الردى وكان في صلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام ب1000 عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأهبطني الله في صلب آدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأصلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتقيا على صفاح قط. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل وأشرف منه يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت أم أم أب ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي. أنت منجينا غدا من شفاعتك صفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. ارتكبت على الخطا غير حصر وعداد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي. إننا نرجو إلى كأس حوضك للعطاش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا
أهلنا إن ضاع يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. روى كعب الأحبار رضي الله عنه لما أراد الله تعالى إظهار النور المخزون وإبراز الجوهر المكنون من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنها أطهر فتاة في العرب، وذلك في ليلة الجمعة من شهر رجب، أمر رضوان عليه السلام ففتح أبواب الجنان وتزينت الحور والولدان ودقت بشائر الأفراح وزهرت كواكب الصباح، ونادى مناد في السماء والأرض ألا إن النور المكنون منه سيد البشر في بطن آمنة رضي الله عنها قد استقر. ولما انتقل نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنها اهتز العرش ضربا واستبشارا وزاد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا واستغفارا، فأصبحت آمنة رضي الله عنها تلك الليلة والأنوار تلوح في جبهتها المؤتمنة وأمنت به من المخاوف الكامنة، وظهرت لانتقال نوره الآيات وتباشرت به جميع المخلوقات. ولما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب الهنا بشرت في شعبان بنيل المنى، وقيل لها في رمضان لقد حملت بالمطهر من الدنس والخنا، وسمعت الملائكة في شوال يبشرونها بالظفر بغاية المنى، ورأت الخليل إبراهيم عليه السلام في ذي القعدة وهو يقول لها أبشري بصاحب الأنوار والوقار والسنا، وأتاها في ذي الحجة موسى الكليم عليه السلام وأعلمها برتبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجاهه الأسنى، وناداها في محرم جبريل عليه السلام بأن وقت ولادتها قد دنا، واصطفت الملائكة منزلها في صفر فعلمت أن موعد السرور قد قرب ودنا. فلما هل ربيع الأول أضاءت الأرض والسماء وأشرقت البيت والصفا، ثم لما جاء وقت الولادة وخرج منشور السعادة وجد بآمنة رضي الله عنها أمر الولادة وحان بروز شمس السعادة، تلألأ الحق نورا أضاء ونشرت له في الكون أعلام الرضا، وإذا بطائر أبيض قد سقط من الهوى فمر بجناحيه إلى بطن آمنة رضي الله عنها مسرعا فضربها المخاض ليلة الاثنين الثاني عشر من شهر ربيع الأول، وولدت صبيحتها نبي الثقلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولد الحبيب السيد المتعبد والنور من وجناته يتوقد، يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. جبريل نادى في منصة حسنه هذا مليح الكون هذا أحمد، هذا كحيل الطرف هذا المصطفى، هذا جزيل الوصف هذا السيد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. هذا جميل النعت هذا المرتضى، هذا مليح الوجه هذا الأوحد، هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد. يا رب صل على النبي محمد
منجي الخلائق من جهنم في غدي. قالت ملائكة السماء بأسره ولد الحبيب ومثله لا يولد. بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ولدته مختونا ومكحولا كما قد جاء في الخبر الصحيح المسند. صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يغرد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. وروي أن آمنة رضي الله عنها رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا أضاء له قصور بشرى من أرض الشام. وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما وضعته مددت عيني لأنظر ولدي فلم أره ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض ألين من الحرير يفوح الطيب من جنابه. فجعلت أنظر إليه وإذا منادي ينادي أخفوه عن أعين الناس. قالت فما كان غيبته وحضوره إلا كلمح البصر. ولما كنت متحيرة من ذلك إذا بثلاثة نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم مقمار وفي يد أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر طشت من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث حريرة بيضاء مطوية فنشرها فإذا هي خاتم يحير أعين الناظرين من شدة نوري. حمل بني وناوله لصاحب الطشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات ثم قال لصاحب يختم بين كتفيه بخاتم النبوة فهو خاتم النبيين وسيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليلة نار فارس بعد الضرام ولم تكن خمدت قبل ذلك ب1000 عام. وارتج إيوان كسرى وسقطت منه 14 شرفة وغالت بحيرة ساوى وأصبحت أصنام الدنيا. ورميت الشياطين من السماء بالشهب الثواقب وانبلج صبح الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي أن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من صنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد عكفوا عليه يخوضون ويلعبون. فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فانقروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله فانقلب انقلاب صاغر. ففعلوا ذلك 3 وهو لا يستقيم. فلما رأوا ذلك أبدوا حزنا وتألما وأصبح الليد الذي كانوا فيه مأتما. فقال عثمان بن الحويرث ما له قد أكثر التنكس إن هذا لأمر حدث وأنشد وقلبه يسلى بالنار. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيا صنم العيد الذي صف حوله صناديد من وفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. تنكست مقلوبا فما ذاك قل لنا فمن حزننا قد دارت العير بالسحب. فإن كنت من ذنب أتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية.
وإن كنت مغلوبا ونكست صاغرا فما أنت في الأوثان بالسيد الربي تردى لمولود أضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية ونار جميع الفرس قد خامدت له وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب فيا لا قصي ارجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل الرحب صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. قال ابن إسحاق لما كان اليوم السابع ذبح عنه جده عبد المطلب وقام بأمره كما يجب ودعا قريشا وأطعمهم وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك؟ قال سميته محمدا فقالوا قد رغبت عن أسماء آبائك قال أردت أن يحمده من على الغبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشرقت شمس الضحى في ذلك السعد. فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة رضي الله عنها في بيتها وحيدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحف حجرتها أنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب همسا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسا. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السروج وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج صلي رب العالمين على سيد الكونين والسرود ومريضا أنت زائره قد آتاه الله بالفرج فاز من قد كنت بغيته وسما في يرفع الدرج صلي رب العالمين على سيد الكونين والسرود باذلا في الحب مهجته سامحا بالروح والمهج يا كريم الجود راحته فكافيت البحر واللجج صلي رب العالمين على سيد الكونين والسرج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الدمع والعجج حبكم في قلبنا محفون من رائن الذنب والحرج صلي رب العالمين على سيد الكونين والسرود صبكم والله لم يخيب لكمال الحسن والبهج
إننا نرجو لشافعنا لصلاح الدين والنهج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرد ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرد. قال علي بن زيد رحمهم الله تعالى: كان إلى جانبي رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الأول أدعو الفقراء وأعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي ذلك الذمي: لم تفعل في هذا الشهر دون غيره؟ فقلت: فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه ولد في هذا الشهر فجعل يهزأ بي، فعز علي ذلك ووجدت من ذلك أمرا عظيما. فلما نمت في تلك الليلة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام، فقال لي: ما بك؟ فأخبرته بخبري مع الذمي، فقال: لا تحزن فإنه يأتي إليك غدا وهو مؤمن. قال: فاستيقظت وقد تزايد وجدي وأنا أنتظر إنجاز وعدي، وسحب المدامع قد جرت على خدي، وإذا بالباب يطرق وذمي يقول: افتح، فقد زال صدى قلبي. إن كان الحبيب قد كان عندك فالبارحة قد كان عندي. قال: ففتحت له الباب فدخل وهو يقول: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت له: ما شأنك؟ قال: رأيت الليلة رجلا حسن الوجه طيب الرائحة عظيم الهيبة أزج الحاجبين سهل الخدين، إذا تكلم فعليه البهاء وإذا صمت فعليه الوقار، حلو المنطق إذا طلع تقول هذا البدر المنير، وإذا مشى يفوح منه المسك والعنبر، ما أحسن وجهه وما أطيب رائحته. فأردت أن نقبل يدي. قال: أتقبل يدي وأنت على غير ديني؟ فقلت: من أنت الذي من الله علي بك؟ قال: أنا الذي أرسلت رحمة للعالمين، أنا سيد الأولين والآخرين، أنا محمد خاتم النبيين ورسول رب العالمين. فقلت: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففتح يديه وعانقني ثم قال: هذه الجنة وذاك القصر لك. فقلت: ما علامة ذلك؟ قال: أن تموت غدا. قال صاحب الحكاية: فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يطرق وقائل يقول: إن كنت أنت حظيت يوما باللقاء زال الجافى عنا وقد زال الشقاء. فقلت له: من هؤلاء؟ قال: زوجتي وابنتي. قال: فدخلتا وهما تقولان: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لهما: كيف إيمانكما؟ قالتا: رأيناه كما رأيت رأي عين، وإن كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين. قال: فمات الرجل في الوقت، وفي الغد ماتت ابنته، وفي اليوم الثالث ماتت زوجته، رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد.
يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. جاءت لمولده الشريف بشائر وخوارق العادات ليلة مولدي. آياته والمعجزات كثيرة شهدت بصحتها عقول الحسد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. البدر شق بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد. والوحش والأشجار قد سجدت له وعليه قد سلمن بعد تشهدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ومن اليسير سقى وأطعم جيشه حتى اكتفوا ويسيره لم ينفدي. وله الوسيلة والفضيلة والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. أوصافه ما ينتهي تعدادها فالمدح يقصر عن بلوغ المقصد. يا سيد السادات جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب مقصدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ما لي سوى حبي لديك وسيلة فامنن علي بفضل جودك أسعدي. إني نزيلك والنزيل لديك يا خير الأنام بكل خير يغتدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. فعليك منا كل وقت دائما أزكى الصلاة مع السلام السرمدي. وعلى صحابتك الكرام جميعهم والتابعين لهم بخير فاجهدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق
وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام، وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع، إنك مجيب سامع. وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال قهرك والوباء، واحتجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد وآله الأبرار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.